الإطار العام لهذه الزيارة، ومتى سنرى يعني الآليات يعني تفعل من أجل استجلاب يعني عمل التونسيين إلى شوف أنا فما مسألتين واضحتين في تشخيص الوضع في تونس وليبيا. ليبيا في حاجة إلى أعمال، بلاد مدمرة، وكل الناس اللي مشاو ليبيا يقولون ذلك، في حاجة هي إذا إلى تعمير وإنجاز برامج. هذا النقطة. في تونس عندنا 800,000 غتطلع العمل. هذوما يلزمنا هكا شاءت الأقدار يلزمنا هذوما الاثنين نزوجهم مع بعض، نعملوا زواج بين هالحاجتين هذوما، وبالتالي مش نقوموا بعملية استكشافية لآليات، مش استكشافية لوضع، استكشافية لآليات فعلا جعل اليد العاملة التونسية تستفيد منها ليبيا، والإعمار في ليبيا يستفيد من الكفاءات التونسية. مش نوضوا آليات تنفيذية، مش نوضوا معناتها وسائل وأدوات قادرة على أنها من أقرب فرصة، من أقرب يوم نستطيع أن معناتها التونسيين يتوجهون إلى ليبيا في إطار كامل يكون قانوني، وإطار مطمئن فيه الحوافز، فيه طريقة الإقامة، فيه كل المعطيات المطمئنة لهذا، في نطاق ما أسميه التعاون المتكامل بين البلدين كاننا بلد واحد. هذا هو طبيعة اليد العاملة. هل ترى حرفية أصعب شيء عالية؟ شوف وقت نقول الأعمار يعني يبدأ من أكبر مهندس إلى أقل صاحب مهنة، يعني كل هذا احنا مش نمشيو توا إن شاء الله اللي نتوقع تمشي لجنة تونسية من الخبراء، مش تمشي إلى ليبيا، مش تعمل يعني عملية جر لكل الاحتياجات في مختلف الاختصاصات وفي كل درجات أي اختصاص، ومش نجيو ناخذوا قاعدة بياناتنا، وبعد ما نوضعوا الإطار العام اللي ماشي يخلي ناس توانسة يعني يقبلوا على باش يمشيوا وينتقلوا ليبيا، باش على الاقل يعوضوا الحرمان من عائلاتهم، لازم يكون عندهم حوافز معينه، وهذه قضيه التاجير هي قضيه هامه، وبذلك نستطيع ان نبدا في العمل ان شاء الله في اقرب وقت. وهذه الافاق اللي كنا نحكوا عليها موجوده مع ليبيا، وجبنا الوزير وهو اول وزير، ونتصور انهم هما عندهم فعلا العزم والاصرار، وهو اللي عندنا احنا. هل هناك افق تاريخ يعني تاريخ محدد؟ ما ابتداء من الشهر هذا، يعني احنا نبدا في شهر مارس، مش نبداو يعني احنا هو باش نعملوا مش خرجوا اليات، ما احنا جايين باش نقولوا التعاون وثيق، باش نقولوا باش نعملوا، قلت لهم نعملوا برنامج تنفيذي. هذا هو. شكرا لك. هذا هو. خاصة قالوا لنا اللي معناتها الوضع في ليبيا مش كان يروج ويقال انه وضع غير امن ولا غير ذلك. الاخوه الليبيين ياكدوا لنا، وحتى مش الاخوه الليبيين، حتى بعض الناس اللي يمشوا يقول لك الوضع في ليبيا عادي جدا. اذا علاش الانتظار هذا؟ احنا نحبوا اليوم نتقدموا في هذا بخطى حثيثه وناجزه. لو كان سلاح للجيش كان عندهم، نحن